فوائد طلع النخل. ينصح بتناول طلع النخل مع العسل للحصول على نتائج أفضل. يمنع ضيق التنفس ويقي من السعال البلغمي. يساعد على الهضم وعلاج التهابات الأمعاء وقرحة المعدة. يقوي العظام ويقي من الهشاشة. ينشط طلع النخل الجسم ويقويه بشكل عام. يحتوي على الكالسيوم والحديد. ويستخدم في صناعة كريمات ترطيب البشرة. يقوي المعدة ويعالج الإسهال.